تفضل، أتيت بالجديد؟ واش تبون حس، خاف النظام العسكري بالرئيس ديالو، حسوا بانه جاي موقف اخر؟ تفضل احكي لي. شنو هو؟ هو ديال قضية الصحراء الشرقية المحتله، ان فرنسا بدات كتسرب الوثائق يا إما وخرجات الاعلام ديالها كيهضر على الصحراء الشرقية. يا دعوة شر. بدا كيهضر على الصحراء الشرقية المحتلة وكيقول لك ديال المغرب. تتمنيك علي؟ راه ديال المغرب، وحنا عارفين هذه المسائل بالوثائق ديالنا، ولكن فرنسا لان هي اللي دات هذا الطرف. كيفاه؟ فرنسا دات هذا الطرف، راه بدات هاد الحوايج لدرجة ان الفرنسيين كيهضروا كما كنقولوا، كما قلنا حنايا، قلناها وكنعرفوها، كيهضروا على السكان ديال بشار وتندوف وكذا، كيقول لك مغاربة. وباغا اختي غنغوت ويك ويك.